السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعاتي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي وقناتكم روزا نور شوب. البنات اللي مازال ما دخلاتش وما تابوناتش في la chaîne ديالي، دخل تابونا باش توصلكم ان شاء الله كل جديد وتستافدوا من العروض ومن الهميزات اللي غيكونوا طيلة الاشهر الكريمه. كنعاود نكررها لكم دائما، الهميزات مع روزا نور شوب. واليوم كاين فيديو spécial، فيديو ديال هرس دقدق في الاثمنه. غادي نديرو solde لكاع les modèles اللي بقات عندنا فيهم quantité. كاين اللون او الموديل اللي بقات فيه غير بياسه وحده. فالبنات سارعوا سارعوا لان عروض فعلا تستاهل. وكيف ما كنقول لكم دائما، نتوما كتدعموا القناة وانا كنشجعكم وكندعمكم حتى انا. ومرحبا بكم في فيديو جديد، تبعوا معايا حتى الاخر. ابوناو في la chaîne كيف ما كنقول لكم ديما، اللي مازال مفعل زر الجرس تفعلوا الناس، ما تخسروا والو. تفرجوا في الفيديو، ديروا commentaire، حطوا j'aime وعلى بركة الله. ونبداو البنات باول موديل اللي معنا اليوم في ال solde، هو هذا الموديل ديال فودان. الناس اللي متبعين la chaîne ديالي راهم شافوه، راه كان ب 250 درهم وصولديناه ل 200 درهم وزاد نقصت عليكم 150 درهم. اليوم البنات غيبقى لكم ب 100 درهم، 100 درهم. شوفوا هاد la couleur هادي راه بقات فيه كمية جد محدوده، كاين اللون اللي فيه غير وحده بحال هذا نيت، يمكن هذا اللي بقات عندنا وحده اللي بقات. وهذه la taille L، la taille L. والبنات اللي كيسولوني كيقولوا لي العرض هنا، انا غنعطيكم كاع les détails كلها غتلقاوها في الفيديو، ما تحتاجوش زعما تسولوا ولا تحيروا. انا غنعطيكم كل وحده شحال فيها في العبار. انا غنقول لكم هذا الموديل دابا هذا فيه في الصدر فيه 55، في الصدر فيه 55 والطول راه standard. وباقي فيه هذا اللوين حتى هو، شوفوا معايا هذا فيه في العرض هذا الباج فيه 57، هذا فيه 57 من الباط حتى للباط. ومعنا هاد اللويه الكراميل، ما عرفتش مع الاضاءة واش كيبان لكم مزيان ولا لا. هانتوما هذا هو دابا بان مزيان، هذا الكراميل. هذا مازال فيه ال XL وفيه ال double XL، يعني فيه في العرض 56 وكاينه 59. والثمن نعاود نكرر لكم 100 درهم. تبرعوا لي البنات 100 درهم. وكاين هاد ال bleu marine حتى هو هذا، وهذا L. هاد la couleur غادي باقا فيها L، فيها 57، 57 في الصدر البنات. اللي بغات هاد la couleur فيه 57. ومازال فيه هاد سيد الالوان الاسود، اسود حتى هو فيه 57 في العرض. اللي بغاتو تسكريني وتصيفط ليا البنات. والموديل الثاني هو هذا، راه كاين في la chaîne اللي مازال ما شافوش هذا راه غتشوفوه ملبوس. كاع les modèles اللي غندوز لكم دابا في ال solde راه كاينين عندي في la chaîne ملبوسين، غتشوفوهم في les vidéos ديالي. هذا الموديل هذا راه فيه من L حتى ال double، ال double XL. في هاد اللوين هذا، وكاين le noir حتى هو. هذا اللون الثاني معنا في هذا الموديل. وكاين هذا المرتديله، هذا المرتديله البنات بقات فيها بياسه وحده، بقات فيها بياسه وحده. كتلبس ال XL double XL هي اللي بقات. هاد اللوين انتهى. والثمن ديال هاد الموديل البنات هو 120 درهم، 120 درهم فقط. غتلبسي يا لاله غوب من روزا نور شوب، دايز هالكلام. وهاد اللوين حتى هو الباج، فيها الباج ديما ال taille من ال XL double XL L كاينين في هاد الموديل. وكاين هاد اللوين هذا حتى هو خضيضار خرشفي، كل واحد شنو كيسميه. هذا اللون الرابع معنا في هذا الموديل، والثمن ديالو كيبقى ب 120 درهم. هرس دقدق في الاثمنه اليوم البنات. وبقى معنا هاد اللوين صافي هو ال gris. هذا الموديل دابا باقيين فيه خمسة لوينات، خمسة لوينات، ولكن راه العدد فيهم محدود البنات، محدود، كمية جد محدوده، غير داكشي اللي بقى عندنا وصافي. راه كان فيه ما شاء الله quantité كثيره. هذا فيه حتى ال double XL، فيه 59 في الصدر. وشوفوا لي هذا الموديل حتى هو اللي كيجي عملي في الاسود. شوفوا لي les détails ديالو، السلسله. هذا taille standard، كيلبس XL، double XL، وكيبقى حتى هو ب 100 درهم. وشوفوا لي هذا الموديل حتى هو كيفاش داير. هذا راه الثوب مستورد البنات، الثوب مستورد. شوفوا لي la qualité ديال الثوب كيفاش دايره، شوفوا la qualité ديال الثوب كيفاش دايره. وهذا حتى هو taille standard، غير هذا فيه واحد الميزة انه كيطيح، يعني كيلبس من L حتى ال double XL. شوفوا لي les détails ديالو كيفاش دايره. شوفوا فيه هاد ال pli هنايا في الوسط، شوفوا الموديل كيفاش داير. سمحوا لي نظرا لضيق الوقت ما لبستش الموديلات، انا وريتهم غير هكا، ولكن رجعوا للفيديوهات ديالي غتشوفوهم ملبوسين، غتشوفوا les modèles ملبوسين. وهذا البنات كيبقى ب 130 درهم عوض 300 درهم. شوفوا شحال ديال ال solde البنات، اليوم راه هرسنا دقدقنا في السلعه. ها انتم نفس الموديل غير الثوب اللي بتبدل. هنا كاين في هاد الموديل ال rayé، شوفوا كيفاش داير، حتى هو بال pli، حتى هو كلشي، غير الثوب اللي اختلف. وحتى هو كيبقى حتى هو البنات كيبقى ب 130 درهم. اللي بغات شي حاجة تسكريني وتصيفط ليا، كنعاود نكرر لكم العدد جد محدود، راه غير solde ال pièces اللي بقى في المحل وصافي. وكاينين هاد les capes تما البنات راه solde، حتى هو كيبقى ب 100 درهم. شوفي لي كيفاش كيدير دابا مع l'éclairage، راه هو في الاسود، l'éclairage ما كيبانش مزيان، المهم راه في الاسود. هو تقدري ديري فوق البيسات، ديري فوق قفطان، تكشيطه الا انت معروضه. متتبعاتي الكرام، وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى ال solde يعجبكم، نتمنى les modèles يعجبكم. ما سخيتش بكم، غنقول لكم استودعكم الله الى فيديو لاحق ان شاء الله الرحمن الرحيم. وبلا ما نوصيكم البنات تفاعلوا في القناه، اللي مازال ما شاركتش تشارك معنا، راه المسابقة مازال مستمره، وحتى الفيديو ديال ال solde غتكون معنا فائزه ان شاء الله الرحمن الرحيم. الى اللقاء.